لامين يامال لاعب نادي برشلونة ولاعب منتخب إسبانيا، صورة جميلة ورائعة جدا اللي تحتسب له لأنه يناصر قضية إخوتنا في فلسطين ويرفع راية فلسطين عاليا في احتفال نادي برشلونة بتتويجهم بالدوري الإسباني. وأكيد أنه هذه اللقطة وهذه الصورة تداولتها كل الصحافة العالمية، تكلمت عليها، وهذا أمر رائع أنه يسلط الضوء على القضية الفلسطينية. برافو برافو على يمين يامال صراحة. وكذلك أعتقد أنه يمين يامال راح يوقع في مشاكل كبيرة منا وجاي. أكيد أنه ممكن البالون دور، الكرة الذهبية مستقبلا ما راحش يشوفها. لماذا وما هو السبب؟ بسبب هذه الصورة، لأنه راح يدفع ثمن كبير جدا، ولكن راح يبقى موقف رجولي وشرف كبير له اللي يبقى دائما تذكروه وتفكروه به بعيدا عن كرة القدم صراحة.